عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بغيت نقول لكم في هذا الفيديو هذا انني انا خياطة ديال العصري، كنخيط جميع les modèles ديال العصري، وايضا كندير اعمال كروشيه، اي حاجة متعلقه بالكروشيه كنخدمها. اللي بغات شي حاجة مرحبا تخلي لي في التعاليق، نخلي لكم من بعد نخلي لكم الرقم ديالي. بغيت نقول لكم انه في هذا الفيديو هذا ان شاء الله انني غندير مسابقة في اخر الشهر ديال هذا العام هذا ان شاء الله. بالنسبة لجوج بنات غيربحوا معايا جوج كساوي، يعني كلشي من عندي. جوج بنات غادي يربحوا معايا، يعني تختار هي الموديل وانا نخيط ليها ونصيفط ليها، بشرط ان القناة ديالي توصل واحد العدد كبير ديال المتتبعين. بغيت اي وحده شافت هذا الفيديو هذا تشترك في القناة ديالي. مرحبا بكم جميعا، السلام عليكم.